أهلا بكم إخوتي على قناة أخوكم أبو مرام ضمن برنامج يسمى حديث أبو مرام. حديث أبو مرام برنامج بيهتم بقضايانا المصيرية وعلى رأسها القضيتين السورية وكذلك الفلسطينية. اليوم حديثنا فلسطيني بامتياز. طبعا القضية الفلسطينية أكيد مش مفصولة عن عالمنا العربي، وكذلك يعني مش مفصولة عن محيطها الإقليمي بل وحتى الدولي. لكن حديثنا اليوم حول جزئية السلاح الفلسطيني خارج حدود فلسطين، يعني خارج الضفة والقطاع، ألا وهو السلاح الفلسطيني المتواجد في الساحة اللبنانية، أي في المخيمات اللبنانية. بالأمس القريب تم التفاهم ما بين السلطة الفلسطينية ممثلة برئيس السلطة محمود عباس والحكومة اللبنانية ممثلة برئيس الدولة جوزيف عون. هذا التفاهم أدى إلى قبول الفصائل الفلسطينية أو قبول منظمة التحرير بتسليم سلاحها إلى الدولة اللبنانية تحت مسمى تسليم السلاح الغير شرعي. على ما يبدو أو هناك توجه لبناني مدعوم عربيا ودوليا بحصر السلاح في لبنان فقط بيد يعني الدولة والجيش اللبناني. وكلنا بنعرف بأن أيضا حزب الله هناك ضغوطات عليه من أجل تسليم سلاحه. يعني ما عاد في شيء اسمه سلاح مقاومة في لبنان. أصبح هذا السلاح بمنظور الدولة اللبنانية إن كان سلاح فلسطيني أو حتى لبناني، بل وبمنظور العرب وكذلك المجتمع الدولي بأنه سلاح غير شرعي. نيجي للجزئية الفلسطينية، ما قلنا بالجزئية اللبنانية. هناك كما قلنا لكم تفاهم ما بين السلطة ممثلة بأبو مازن والرئيس اللبناني بتسليم السلاح، وفعلا بدأ تسليم السلاح الفلسطيني في أول مخيم ألا وهو مخيم برج البراجني. طبعا كلنا يعلم بأن داخل المخيمات هناك يعني أجهزة أمنية مسؤولة عن أمن المخيمات تتبع لمنظمة التحرير الفلسطينية. هذا السلاح سلاح الأجهزة الأمنية أو يعني السلاح الفردي بيد العناصر الأمنية لن يتم تسليمه، بل سيتم تسليم السلاح الثقيل أو المتوسط، بينما السلاح الفردي الذي سيكون بحوزة عناصر أمن المخيم لن يتم تجريده، بل يعتبر سلاح شرعي، إلى أن يكون هناك تفاهمات أخرى من أجل إخضاع المخيمات للسلطة أو لأمن الحكومة اللبنانية، للسلطة الأمنية اللبنانية. لكن كخطوة أولى السلاح الثقيل والمتوسط، دوشكايات، راجمات، صواريخ مالوتكا وما شابه ذلك من أسلحة ليس لا تصنف بأسلحة فردية. هون يعني انقسم الشعب الفلسطيني إلى قسمين: قسم مع تسليم هذا السلاح تحت يافطة بأن هذا السلاح بعد العام 1982 وإبعاد البندقية الفلسطينية عن جنوب لبنان لم يعد له أي تأثير، أو تأثيره يعني لا يساوي القيمة الصفرية بمواجهة الكيان الصهيوني، وخاصة بعد هيمنة ما يسمى بالمقاومة اللبنانية ممثلة بحزب الله وأتباعه على جنوب لبنان، ومنع البندقية الفلسطينية من مقارعة العدو الإسرائيلي. فهاي الشريحة بتقول لك أنا شو بدي بهذا السلاح طالما الحدود مع الكيان الإسرائيلي مغلقة. وشفنا دور هذا السلاح في دعم أحزاب وميليشيات لبنانية، ولم يكن هذا السلاح بعد 82 من أجل مقارعة ما يسمى بالكيان الإسرائيلي. فهذه الشريحة مع تسليم هذا السلاح، وقالوا بأن هذا السلاح كان أصلا يعني سبب تدمير بعض المخيمات، أو به تدمرت بعض المخيمات كمخيم نهر البارد
وكذلك مخيم اليرموك مؤخرا. فهاي الشريحة مع تسليم هذا السلاح تحت هاي اليافطة بأن هذا السلاح لم يعد يختص ولم يعد له قيمة فيما يسمى القيمة النضالية بمواجهة الكيان الإسرائيلي. أما الطرف الآخر، الشريحة الأخرى من الشعب الفلسطيني وكذلك أيضا من المهتمين بالقضية الفلسطينية، القضية الفلسطينية ليست قضية الشعب الفلسطيني وحده، وآراء العرب أيضا هي جزء من آراء الشعب الفلسطيني فيما يخص سير النضال في مقارعة الكيان الإسرائيلي. والشريحة الثانية التي ترفض تسليم السلاح وتقول بأن تسليم السلاح هو من أجل وأد القضية الفلسطينية، بتسليم السلاح ستنتهي القضية الفلسطينية. فيجيبهم الطرف الآخر وهل القضية الفلسطينية مرتبطة بسلاح محصور داخل مخيمات لا قيمة له في مقارعة الكيان الإسرائيلي؟ أين هو وأد القضية الفلسطينية من هذا السلاح؟ رأينا هذا السلاح في مخيم اليرموك استخدم من أجل قتل الشعب الفلسطيني ليبقى بشار الأسد جاثم على صدر شعب. شفنا هذا السلاح حينما دخل إلى نهر البارد كي يكون أداة شرعا الحكومة اللبنانية وكذلك النظام السوري من أجل تدمير مخيم نهر البارد. إذن هؤلاء يقولون بأن هذا السلاح بالعكس مش بس لا قيمة له في مقارعة الكيان الإسرائيلي، بل أصبح وبال على الشعب الفلسطيني، وتسليمه بات ضرورة أمنية وضرورة ملحة تخدم القضية الفلسطينية أكثر مما تضرها. لكن الطرف الآخر قلنا لكم بأنهم يعتقدون بأن تسليم السلاح سيبقي المخيمات الفلسطينية تحت التهديد، وبأن أي ميليشيا قادرة الدخول إلى المخيم وارتكاب المجازر فيه كما حصل في صبرا وشاتيلا، بعض المجازر التي ارتكبت بحق الشعب الفلسطيني بحق أبناء المخيمات من قبل بعض الميليشيات اللبنانية. أنت كمهتم هنا بعد ما شفنا الرأيين، أنت كمهتم بالقضايا العروبية أو بالقضايا العربية، على رأس القضية الفلسطينية اللي هي القضية المركزية للأمتين العربية وكذلك الفلسطينية، أنت برأيك هل تسليم السلاح ضرورة أمنية ملحة من أجل أمن المخيمات واستقرارها، أم مع بقاء هذا السلاح ورفض تسليمه للسلطات اللبنانية، علما بأن رفض تسليم هذا السلاح سيؤدي إلى اقتتال ما بين أبناء المخيمات أو ما بين المسلحين داخل المخيمات وما بين السلطة اللبنانية؟ هل مطلب السلطة اللبنانية مطلب شرعي؟ هل من حق السلطة اللبنانية كباقي الدول العربية أن تفرض سيطرتها الأمنية على كل جغرافية البلد التي تحكمها من ضمنها المخيمات كالأردن وسوريا والعراق وباقي الدول التي فيها تجمعات فلسطينية؟ هل لبنان حالة خاصة، أم اليوم لبنان بات يشبه باقي الدول العربية؟ هل تسليم السلاح كما يقول رافضي تسليم السلاح فعلا سيعرض أبناء المخيمات إلى ارتكاب مجازر بحقهم، أم كما تدعي الشريحة الأولى لا بالعكس، وجود هذا السلاح كان وبال على أبناء المخيمات ويجب تسليمه؟ أتمنى أن أسمع آراءكم، من خلال آراءكم نستطيع أن نقيم قيمة هذا القرار أو هذا الاتفاق الذي جرى ما بين السلطة الفلسطينية وكذلك الحكومة اللبنانية ممثلة برئيس الدولة جوزيف أون. أكتفي إلى هنا إخوتي وأقول لكم عشتم ودمتم، والسلام عليكم، مع تحيات أخوكم أبو مرام. سلام ختام. سلام.